اللي بغيت نشير ليه هو اننا حنا هنا رغم الحرب، حنا هنا في المغرب وهما الناس مسخوني، رغم الحرب باقي الحال بحال كاين الحرب بحال ما كاين. والله العلي العظيم قسما بالله الضو الحمد لله كاين. جا ما عرفنا البارح اللي كنت فيها ما بغيتش نسجل الا هك تبارك الله وصلى على النبي. لا الا زعما تبارك الله وصلى على النبي جا عرفنا مع 3 الليل والبارح لقاتني فيها انايا. الا الضو كاين الحمد لله كلشي كاين. شي غلاء الاسعار في بعض الاشياء كاين، ما نكروش ما نقولوش لا، ولكن كان قبل الحرب وباقي نفس الاسعار، وبعد النوبات كاع تيتخفضوا بعد النوبات تيرتفعوا. وبحال الدجاج راه حنايا عندنا نزل على قبل من الحرب كان غالي ودروكا نزل، باقي الحمد لله على نعمه المغرب، الحمد لله على نعمه المغرب، والحمد لله على ملكنا محمد السادس اللي داير الحلول ça fait longtemps، عارف هاد الوقيتاش اللي بيجي فيها. ما عندنا حتى شي ادنى قد هكا ديال التغيير في هاد الحرب في بلادنا. ويمسخوني يدخلوا يمسخوني في التعليقات المغاربة اللي عايشين هنايا. قلت لك غلاء الاسعار كاين، ولكن كاين déjà قبل الحرب، قبل الحرب كاين بقاو دوك الغلاء، وكاين اللي تنزل، كاين اللي تخفضات والله العظيم، اللي كاين الساعة اللي تخفض قلت لك ما نزل. الحمد لله على نعمه المغرب يا ربي، كنحمدك وكنشكرك. الحمد لله على نعمه المغرب يا ربي، الحمد لله على نعمه المغرب، والحمد لله على ملكنا محمد السادس، الله يشافيه لينا ويعافيه. ومشروع الطاقة الشمسية اللي عندنا اكبر مشروع في العالم ديال الطاقة الشمسية، ها وقيتو، ها وقيتو، ها هي جات، ها وقيتو، ها هي جات. الحمد لله يا ربي. كاين كلشي، المواد الغذائية، الحوانت حله، كلشي كاين، دقيق كاين، الزيت كاين، كلشي، الماء كاين، البنان كاين، التفاح كاين، كلشي الحمد لله. حمدنا الله وشكرناه. الفقير واكل والغني واكل، حمدنا الله وشكرناه بنعمه بلادنا، وحمدنا الله وشكرناه بمحمد السادس ملكنا الحبيب، الله يشافيه لينا ويعافيه ويخليه لينا تاج فوق ريوسنا يا ربي. كنتمناو يا ربي يخلي لنا ملكنا ويبعد علينا العديان، ويبعد علينا العين الحاسدين، ويبعد علينا الله يجعل كيدهم في نحرهم وتدبيرهم تدميرا لهم يا ارحم الراحمين. الله يخلي لنا ملكنا ويشافيه ويعافيه. دائما تحت شعار الله الوطن الملك، الله للعبادة والوطن للسياده والملك للقياده. تحياتي سميرة ريان.